it and to Right, it contribute to takes the time. community. And that investment actually has been lower. I would say that because of the tipping point that we're at with and we're just the tip of the iceberg is what we're talking about on these issues. In open source software, one based partially on free and open source software, and one that's completely based on closed software. They don't give anything away, they sell it. What do you think the results from those companies would look like? نعم، كل هؤلاء المتحكمين يعتمدون على برمجيات مكتوبة بيد الجمهور. واتساب يرسل مليارات الرسائل يوميا عبر خوادم مفتوحة المصدر. نتفليكس يعرض أفلامك المفضلة بفضل مكتبات مبرمجة مجانا. حتى الصواريخ التي تطلقها ناسا تدور بشفرات يمكنك الآن قراءتها على جيت هاب. البرمجيات مفتوحة المصدر ليست مجرد كود مجاني، إنها ثورة تعاونية غيرت قواعد اللعبة. فبينما تخفي الشركات التقليدية شفراتها خلف أسوار من السرية، تعلن البرمجيات المفتوحة: هنا الكود، خذوه، عدلوه، شاركوه، أنت المستخدم حر فيما تملكه. يوضح لك فكرتي. تخيل سيارتين، أوكي؟ الأولى مغلقة المصدر، محركها مقفل، لا تعرف ماذا بداخلها، وتضطر لدفع آلاف الدولارات عند إصلاحها عندما تتعطل. والثانية مفتوحة المصدر، محركها مكشوف، أي ميكانيكي يستطيع أن يعدله، وتحصل على التحديثات مجانيا من ملايين الخبراء. مثال سيء، لكن نعم أتمنى أن تكون فاهم. هذا بالضبط ما تفعله البرمجيات المفتوحة. شفافية مطلقة تمنحك التحكم الكامل. وراء كل نقرة على الإنترنت هناك عملاق خفي. في المواقع أسرع من 1,000,000 موقع عالمي يعملون على لينكس. 96% من المواقع تعمل على لينكس، وكذلك 90% من الهواتف الذكية تعمل بنظام الأندرويد المفتوح المصدر الذي هو توزيع بينما أنفقت أبل 100 مليار دولار على نظامها المغلق iOS. حتى ناسا تطلق صواريخها ببرمجيات مفتوحة. فالمصدر المفتوح كما قال لينوس تورفالدز الذي هو مبتكر لينكس هو أقوى سلاح ديمقراطي في العصر الرقمي. القوة الحقيقية ليست في الشفرة بل في المجتمعات، أو لنقل في اليد التي تكتبها. مثلا عام 2014 اكتشف طالب في البرازيل ثغرة في نظام Open SSL أنقذت العالم من خسائر تقدر ب500 مليار دولار. مطور من نيجيريا حول مكتبة مفتوحة إلى أداة تتنبأ بانتشار الأوبئة قبل ظهورها. شركة ناشئة في دبي بنت نظاما للذكاء الاصطناعي باستخدام أدوات مجانية مفتوحة وفرت عليها 5 سنوات من التطوير. كل هذا دون أن يعرفوا بعضهم. هذا هو سحر التعاون العالمي. يعني المصدر المفتوح هو الديمقراطية العصر الرقمي كما قال إيلون ماسك. بالمناسبة، هل تعلم أن الذكاء الاصطناعي الذي يقلب موازين العالم حاليا أو حتى قديما مبني على مكتبات مفتوحة مثلا تنسيفلو وبايتوتش؟ لنقل تنسيفلو، جوجل أطلقت تنسيفلو للعامة، حولها المطورون إلى أسلحة ذكية تتنبأ بالكوارث الطبيعية، تشخص الأمراض النادرة، بل وتحيي اللغات المنتشرة. أو أباتشي كافكا، مشروع مفتوح يعالج 7 تريليون رسالة 7 تريليون رسالة يوميا في بوصات العالم بسرعة تفوق البرق بدون دولار واحد يدفع للتراخيص. المصدر المفتوح ليس للبرمجيات فقط بل بالقيم الإنسانية أيضا، كمنصة موتزاريلا التي تحمي موزيلا كمنصة موزيلا التي تحمي خصوصيتك من عمالقة التتبع. وكذلك نظام البيتكوين المفتوح الذي يحرر الاقتصاد من سيطرة البنوك. حتى لقاحات كورونا في يمات 2020 طورت بسرعة قياسية بفضل مشاركة بيانات علمية مفتوحة بين 200 دولة. البرمجيات مفتوحة ليست، إنها فلسفة. الفلسفة تقول المعرفة يجب أن تشارك لا تحتكر. هل تعلم أن تسلا وجوجل تدينان بالكثير من نجاحهما للمصادر المفتوحة، وأن الحكومات من ألمانيا إلى سنغافورة تعتمد عليها لأمنها القومي؟ في عالم تسيطر عليه الشركات العملاقة، البرمجيات المفتوحة هي التمرد الخلاق الذي يمنح الصغير صوتا والغريب فرصة والعالم مستقبلا حرا. في عصر تسيطر فيه التكنولوجيا على مصير الأمم، المصدر المفتوح هو الواقع الرابحة التي تملكها أنت الطالب، الموظف، رائد الأعمال، لأنه يمنحك سلاح المعرفة ويجعل العالم ورشة عملك الخاصة. بالمناسبة، أنت اليوم استخدمت برنامج مفتوح؟ شاركنا تجربتك ودعمني.